أعزائي الطلبة، لازلنا في موضوع الماتشنج تكنيكس اللي بدينا به بالمحاضرة الماضية. بالمحاضرة الماضية تكلمنا على إنه واحدة من أساليب الماتشنج تكنيكس إنه نخلي لامدا أوفر 4 أو نستخدم لامدا أوفر 4 ترانسفورمر، وبها راح كأنما نحول الزت لود إلى an impedance that is similar to the characteristic impedance of the transmission line، وبالاعتماد على طول transmission line اللي مقداره لامدا اوفر 4. والهدف من عندها طبعا انه اقلل الرفلكشن وماكسمايز ذا باور ترانسفير تو ذا لود. الطريقه الاخرى من اساليب الماتشنج تكنيكس انه استخدم ما يسمى بالسنجل ستاب ماتشنج او سنجل ستاب ترانسميشن لاين. طبعا اكو طرق اخرى ولكن دول الاثنين ممكن الاكثر شيوعا. الستاب هو عباره عن short section of transmission line، نهايته ممكن نخلي شورت سيركت أو أوبن سيركت، والهدف من عنده إنه كأنما أنا في مكان ما أضيف parallel impedance، لو جمعتها مع الامبيدنس اللي تجيني من جهة اللود راح في هذه النقطة راح يكون عندي impedance مساوية للcharacteristic impedance of the transmission line. وبالتالي لما تكون الامبيدنس مشابهة للكاركترستيك امبيدنس بمعنى انه راح يصير عندي ماتشنج، يعني ما راح يكون عندي ريفلكشن، وبالتالي الماكسيمم باور راح تتجه نحو اللود. فعلى سبيل المثال لو كان عندي هذا الترانسميشن لاين اللي امامكم، فهذه عندي الزت لود، اختار فد نقطة ما تبعد عن الزت لود بمقدار دي، ولتكن هذه النقطة هي بي داش، بحيث بي هي الطرف الأعلى من ترانسميشن لاين والبي داش الطرف الأسفل. فالزت لود أو مقلوب الزت لود مع الكاركترستيك امبيدنس مع الترانسميشن لاين في النقطة بي وبي داش راح تنطيني فد ممانعة أو أدمتنس، المقلوب مال الممانعة، وليكن اسمها واي بي. في هذه النقطة بي داش راح أضيف short circuited transmission line بطول L، وكاركترستيك امبيدنس مالته R0 مساوية للR0 أو الZ0 مال الترانسميشن لاين الأصلي، وبطول L، بحيث لو ضفت الانبوت امبيدنس من هذا الترانسميشن لاين مع الانبوت أو الامبيدنس من اللود زائدا المسافة، الكاركترستيك امبيدنس اللي تعتمد على المسافة اللي شقد أنا قدام الزت لود، فالمفروض المحصلة في هذه المكان راح تكون ماتشد أو مساوية للكاركترستيك امبيدنس. فنسمي النقطتين بي نوت أو بي داش يسمونها الماتشنج بوينت، الدي يسمونها الماتشنج بوزيشن اللي هي تبين لي شقد أنا أبعد عن الزت لود. أوكي، ال هو طول الماتشنج ستاب أو سنجل الماتشنج ستاب. أوكي، والواي بي هذه هي كأنما مقلوب الزت بي اللي هي الادمتنس أو نورماليزد ادمتنس للسكشن بي داش اللي نتجت لي من الزت لود زائد كاركترستيك امبيدنس مال هذا الترانسميشن لاين. الواي اس هي normalized admittance of the stub، والواي ان هي normalized admittance of the load، العفو normalized admittance of the load YL. اوكي، خطوات التعامل مع او استخدام الستاب ماتشنج نتورك راح نبينها ان شاء الله يعني بالتفصيل بالسلايدات المقبله. اوكي، فبالنسبه لهذا الترانسميشن لاين وعند النقطه بي داش اختاريتها على مود يصير عندي ماتشنج، كانما محصله الزت لود مع هذا الترانسميشن لاين اللي بطول دي، اوكي، راح تنطيني واي بي. اوكي، واي بي اللي هي هنقول مقلوب الزت بي، لان زت لود ومع هذا احسب الزت عند النقطة بي داش انها جت لي من الزت لود زائدا هذا السكشن ترانسميشن لاين، وليكن اسمها زت بي. المقلوب مالتها هو اسميه الواي بي. والواي او الزت اللي تطلع لي من هذا الترانسميشن لاين او من هذا الستاب اللي ضفته اللي هو بالواقع ترانسميشن لاين بالطول L، وليكن اسمها زت اس، المقلوب مالتها اسميه الواي اس. فالمفروض حاصل جمع الواي بي اللي نتجت لي من هذا الترانسميشن لاين والزت لود
زائدا الواي اللي نتجت لي من الستاب، المفروض المحصلة مالتهم تكون واحد، يعني أو بالواقع كأنما بس real part only، على مود الايماجينري بارت اللي ينتج من الواي بي والايماجينري بارت اللي ينتج لي من الواي اس واحد يلغي الثاني فيبقى بس ريال. فلو حصلت ريال معناها أنا حاليا بالبيرفكت ماتش. أوكي، بالبيرفكت ماتش. طبعا هذه كاتبها بسمول على أساس أتكلم على normalized impedance أو normalized admittance، أما إذا كتبتها بالكابيتال فأقصد الادمتنس هم يعني كما يكون بدون أي normalization، فأقول إنه الواي ان المفروض تساوي لي الواي بي زائد الواي اس، وبالأخير المفروض تكون عندي عبارة عن ريال بارت فقط. أوكي، بمعنى إنه لو هذا الترانسميشن لاين اللي موجود مكان ما آخذ من عنده الطول دي وأنتهي بزت لود بالنقطة بي بي داش، راح أضيف كأنما parallel transmission line أو parallel impedance. فالبارلل امبيدنس راح تنطيني فد رياكتنس معينة، بحيث لو جمعتها مع الرياكتنس اللي موجودة باللود الأصلي راح واحدة تلغي الثانية ويبقى عندي بس الار نوت، بحيث الار نوت مع الترانسميشن لاين كاركترستيك امبيدنس اللي اسمها ار نوت راح ينطيني بيرفكت ماتش. بما انه بالستاب اذا يعني نذكر بالسلايد السابق واللي قبله دائما تكلمنا مع ادميتنس اللي هو مقلوب الامبيدنس، وبالعاده من اتكلم على دوائر مربوطه بشكل او ممانعات مربوطه بشكل متوازي، فيفضل انه ما اتعامل مع الامبيدنس وانما اتعامل مع المقلوب مالته اللي هو الادميتنس، على اساس انه بالباراليل فالادميتنس ممكن تجمع بشكل مباشر، في حين الامبيدنس لا، راح عمليه حساب المحصله مالتهم راح تكون نوعا ما شوية أعقد. فعندي خيارين، إما الخيار إنه أستخدم نفس السميث شارت بس أخلي ببالي إنه الزت اللي موجودة يعني عندي أحولها إلى ما يعادلها بدلالة الواي بالواقع، يعني مجرد أقلبها، أو أكو نوع آخر من السميث شارت يسمونه الكومبو سميث شارت، وذاك الوقت ذاك هو أصلا موجود به يعني موجودة بكل شيء بدلالة الادمتنس. هسه خلينا نقول نبقى على السميث شارت اللي عندي على مود ما يصير اكثر تعقيد، بس خلي بالي انه لازم الزت لود اللي عندي احولها الى ما يعادلها بالواي، وعمليه النورماليزيشن تستمر سواء كنت اتكلم على الزت او اتكلم على الواي. ونرجع ونأكد انه بالسميث شارت كل اللي عندي لازم يكون عندي نورمالايز، سواء كنت اتكلم على زت او واي، يعني امبيدنس او admittance. بالعادة الكابيتال نقصد النون نورمالايز والسمول هي النورمالايز. فمثلا سمول زت لود بالواقع هي زت لود على زت نوت، وإذا كتبتها زت لود بالكابيتال معناها أقول هاي نون نورمالايز أو unnormalized. سمول واي ال معناها نورمالايزد اللي هي واي ال على واي نوت، والواي نوت هي واحد على زت نوت. إذا كابيتال معناها غير يعني ما نسوي نورماليزيشن. الزت ان إذا سمول معناها نورمالايز، كابيتال unnormalized. الواي ان سمول معناها normalized والكابيتال unnormalized. الخطوات الأساسية باستخدام أو اللي ممكن أتبعها على مود أسوي ماتشنج باستخدام الستاب ماتشنج أو ستاب نتورك. الخطوة الأولى إنه أحسب الواي بي للنقطة اللي تبعد بمقدار دي عن اللود. أوكي، أحسب الواي بي اللي هي بالواقع واحد على Z of L عندما ال L تساوي D، ونعرف ال Z of L عندما ال L تساوي D مرت علينا هذه المعادلة، هي بالأساس كانت Z نوت في ZL زائدا JZ نوت تانجنت KD على Z نوت زائدا JZL تانجنت KD. هاي Z، بس احنا ما نريد الZ نريد الواي، فالمقلوب مالتها راح تكون طبعا النورمالايزد، يعني ماكو Z نوت هنا اللي تسبق البسط والمقام، فيبقى بس زت نوت زائدا جي زت لود تانجنت كي دي على واحد زائد على زت لود زائدا جي زت نوت تانجنت كي دي. نريد هاي بالاخير او بالواقع هي راح تعطيني شنو كجزء ريال وجزء شنو هو imaginary، ريال زائد الايماجينري. طبعا ها الريال يساوي واحد على اساس انه بعد عمليه النورماليزيشن يساوي لي واحد، زائد الايماجينري بارت، زائد الايماجينري بارت. هذا الايماجينري بارت نريد نلغيه، هذا الايماجينري بارت نريد نلغيه. فعلى مود نلغيه ايش نسوي؟ نضيف الستاب نتورك. فاقول اختار ستاب نتورك
والترانسميشن لاين اللود مالته كأنما شورت يعني صفر، واحسب الواي عنده. فاذا اتذكر انه بالنسبه للشورت سيركت الترانسميشن لاين كانت الزت مالته تساوي لنا زد نوت جي تانجنت كي ال، واذا اتكلم على المقلوب مالتها فراح تكون 1 على جي تانجنت كي ال. فالهدف الاساسي طبعا هاي 1 على جي يصير ماينس جي، والتانجنت المقلوب مالها يصير كوتانجنت. فهدفنا الاساسي انه كانما اختار ال بطول ما بحيث تنطيني ممانعة هنا، بس العفو تنطيني ادمتنس كإيماجينري بارت لو جمعتها مع الادمتنس اللي موجودة عند الواي بي، فالمفروض وحدة تلغي الثانية يبقى عندي بس شنو؟ بس واحد. فلو حققت هذه الحالة كأنما أنا حصلت البيرفكت ماتشنج، فأقول إنه الواي إن اللي هي بالواقع واي بي زائدا واي اس، والواي بي هي 1 زائدا جي بي، والواي اس هي ماينس جي بي. فالمفروض نحصل قيمة الواي إن تساوي 1. فمبدئيا كأنما أنا أحسب الواي بي عند النقطة اللي تبعد دي عن اللود، ومن ثم بناء على قيمة الإيماجينري بارت راح أختار ال بحيث يعطيني أدمتنس لو جمعتها مع الأدمتنس عند النقطة اللي تبعد بمقدار دي عند اللود، فالمفروض يصير عندي بيرفكت ماتشنج. المثال هذا اللي مذكور أمامكم إن شاء الله راح يبين بالتفصيل عمليات اللي ممكن أتبعها على مود أحصل قيم الدي والال، أو الخطوات اللي تنطيني بشكل عام، أو شلون أحسب طول الستب وغيرها من الأمور الأخرى. بيقول a 50 ohm lossless transmission line is connected to a load impedance of ZL equal to 35 minus J 47.5 ohm. Find the position D and the length L of a short-circuited stub required to match the load at a frequency of 200 MHz. Assume that the transmission line is coaxial line filled with dielectric material for which epsilon r تساوي 9. فمنطين الترانسميشن لاين كاركترستيك امبيدنس مالته معلومه، الزت لود مالته اللي مربوط عليها بالاخير ايش قد معلومه، ومن ناحيه الفريكونسي اوف اوبريشن همينه معلوم، وقايل لي خلينا شورت ستاب لاين عند نقطه تبعد بمقدار دي، اريد تقول لي قيمه الدي ايش قد، طول هذا الستاب ايش قد، على اساس انه الدايلكتريك اللي موجود هو بي ابسن ار قيمته 9، بمعنى انه كانما جاي يقول لي ترى السي مو هي 3 في 10 اس 8، وانما هاي فد قيمه اقل من عندها بمقدار 1 على جذر ابسن ار، لان نعرف انه السي بالاساسيه كانت تساوي لي 1 على تحت جذر ميو في ابسلون، فلما نزيد هنا قيمه الابسلون عن الواحد بمعنى كانما السي تقل بمقدار جذر هذا الابسلون ار اللي موجود عندي. فمن ناحيه الحل الخطوات الاولى، اول شيء عندي الزت نوت اوكي 50 عند الزت لود، فاسوي نورماليزيشن للزت لود، فاقول نورماليز زت لود هي زت لود على زت نوت، فراح تكون عندي 0.7 زائدا او ماينس جي 0.95. اوكي، هذه اروح اخليها وين؟ على السميث شارت احددها، الار 0.7 والجي 0.95 احددها طبعا بالسالب. فعلى هذا الاساس راح احدد النقطه اللي تمثل الزت لود وين صايره، وراها ارسم الكونستانت بي اس دبليو ار سيركل اللي هو النصف قطر مالتها الابسوليوت فاليو اوف ريفلكشن كوفيشنت، والمركز مالتها هو السنتر مال السميث شارت. انا ما اريد اتعامل مع الامبيدنس، وانما اريد اتعامل مع الادمتنس. فهذا الزت لود ممكن شنو؟ اوجد المقلوب مالتها، كل ما في الامر اذا تذكرون استخدم السميث شارت وارسم فد خط يمر لي بالسنتر مال السميث شارت، فوراها حسبت كانما الواي لود. اوكي، وبعدها رسمت الواي لود. اوكي، فهنا نقول draw straight line from B1 through O to point B2 dash on the parameter intersecting the gamma أو الجاما reflection coefficient circle at B2، وهذا تمثل لي كأنما YL اللي هي بالأساس كأنما مقلوب الزت لود. من ناحية المكان راح تشوف إنه هسه راح نشوفها إنه قيمة
او المكان اللي تكون به الواي ال اللي هي النقطة B2 راح تكون عند النقطة 0.109 على المؤشر اللي يقول wavelength toward generator. wavelength toward generator. زين. بعدها هسه هذه الواي ال لو تحركت بمقدار دي على مود احسب الواي بي، اتحرك بمقدار دي على مود طبعا بعد ما حددت الزت لود والانفيرس مالتها اللي هي سميناها الواي لود، بعدين ابدي اتحرك باتجاه على الدائره اللي هي الكونستانت اس دبليو ار سيركل النصف قطر مالتها reflection coefficient او الابسوليت فاليو اوف reflection coefficient. راح اشوف انه من اتحرك اشوف انه هذه الدائره في مكان ما راح يعني تتقاطع مع السميث شارت اللي فيه الدائره R تساوي 1 تمام، او الريال بارت يساوي 1. لان بالاخير انا ايش اريد فد مكان تكون بيه الواي بي تساوي لنا 1 زائدا جي بي، فاشوف وين هذا تصير 1. فبعد ما حددت الواي لود اتحرك بهذا الاتجاه، او العفو اتحرك بهذا الاتجاه الى في مكان هنا راح اشوف انه تتقاطع مع الار تساوي 1 سيركل. طبعا ممكن تتقاطع بمكانين، واحد اللي هو بالاعلى وواحد هنا بالاسفل. على هذا الاساس ايش راح احدد؟ راح احدد انا ايش قد تحركت من هنا على مود يعني اقطع هذه الدائره. فهذه المسافه اللي تحركتها تمثل لي شنو هو؟ دي، تمثل لي دي، يعني ايش قد احتاج اتقدم عن اللود واحصل على النقطه اللي هي بي بي داش اللي راح ممكن احصل بها بيرفكت ماتش لو ضفت ستاب نتورك. فعلى هذا الاساس انه راح احصل نقطتين، واحده اسمها بي 3 واحده اسمها بي 4، والبي 3 راح تكون بها الواي بي 1 1 زائدا جي 1.2 يعني كانما هذا الريال بارت بلس، والثانيه راح يكون بها الريال بارت ايش بي يكون بها نيجاتيف. فعلى هذا الاساس اعرف انه الدي 1 كانما هذه تمثل الدي 1 حصلت الجزء اللي هي بالموجب، ولو استمريت بحيث احصل هذا النقطة الاخرى اللي تكون بها الريال بارت مال الواي همينه 1، ولكن هنا شنو هو كانما بالنيجاتيف، فهذه كانما تنطيني دي 2 المسافة اللي تحركتها. بعدها على اساس قيمة الدي 1 والدي 2، فالدي 1 مثلا اللي هي هاي بس كان بها الجزء الإيماجينري بوزيتيف، بمعنى أنه أحتاج أضيف ستاب نتورك بحيث تنطيني الرياكتنس بالنيجاتيف، على مود النيجاتيف مع البوزيتيف واحد يلغي الثاني. ولو لا اختاريت النقطة بي 4 اللي أخلي بيها الستاب نتورك، فبمعنى أنه هنا عندي هذه سالب، معناها أحتاج أختار نقطة بحيث تنطيني هنا جي بي بالبوزيتيف، يعني عكس اللي موجود هنا حتى يكون بيرفكت ماتش. فلو بدينا بأول واحدة اللي هي لما نختار البي 3 راح تكون قيمة الدي 1 هذه 0.059 لامدا، وقيمة الجي هي 1.2. فمن النقطة اللي تكون بها شورت سيركت راح أتحرك باتجاه الجنريتر إلى أن أحصل فد مكان تكون بي جي ماينس 1.2، فتشوف إنه هذا المكان هو ال L1 اللي يمثل لي، فراح يكون هذا الطول مالته. ونفس الحالة إذا اختاريت النقطة B4 أخلي بيها النتورك أو الستاب نتورك، فشوف إنه هنا كان بالأساس سالب، فلازم أتحرك باتجاه موجب بالعفو باتجاه التور جنريتر الى ان احصل فد مكان تكون بي جي موجبه قيمتها 1.2، بحيث لو ضفتها مع الواي بي راح يكون عندي بيرفكت ماتش. فبعد ما حصلت قيمة اللامدا والعفو قيمة الدي والال بدلالة اللامدا، فممكن احسب اللامدا بالاعتماد على الفريكونسي اوف اوبريشن واعتماد على السي والابسلون ار اللي منطيني اياها. فعلى اساسها راح احصل انه اللامدا تساوي تقريبا 0.5 متر، اعوض عن كل لامدا ب 0.5 سواء هنا بالدي او بالال،
راح تنطيني 2 ديزاينز ممكن احصلهم. فالاول ممكن اخلي الدي 1 تساوي 29.5 ملم، وفيها راح يكون ال 55.5 ملم. والاحتمال الثاني ممكن اخلي الدي 2 تساوي 11 او 111.5 ملم، وفيها راح تكون ال 2 تساوي 194.5 ملم. من ناحية خطوات الحل هذه، وإن كان نوعا ما يعني تشوفونها ممكن صعبة. الخطوات كالتالي: أول شيء أجي أحدد الزت ال، حددتها ورسمت هذه الكونستانت سيركل. بعدها أوصل بين هذه النقطة الزت لود أو نورمالايز زت لود مع المركز مال السموث شارت وأمتها على امتدادها. فايش حصلت؟ حصلت هاي اللي تمثل لي الواي لود. زين، أتحرك على هذه الكونستانت بي اس دبليو ار سيركل، اشوف هنا لما تتقاطع مع الدائره اللي بيها الار تساوي لي 1، تتقاطع وين؟ اذا تحركت هنا راح تقاطع هنا بهاي النقطه بي 3، تتقاطع بهاي النقطه. فهذه النقطه المسافه اللي تحركتها من البي 2 الى البي 3 هنا، اذا اقيسها على هاي اللي يقول ويف لينث وورد جنريتر، فهذه تنطيني دي 1. هاي تنطيني اول احتمال للمسافه اللي ممكن اتحركها. والاحتمال الاخر اذا لا استمريت الى هنا، بحيث همين هنا راح تكون الواي بي تساوي لواحد الريال بارت مالتها. فهذه المسافه ايش راح تمثل لي؟ اللي هي هاي بالازرق. شوف هاي شو تمثل لي؟ تمثل لي الاحتمال الثاني للمكان اللي اخلي بيه الستاب نتورك. فعلى اساس الاحتمال الاول هنا دي 1 ايش قد كانت قيمه الجي؟ تساوي لنا 1.2. معناها اريد اتحرك بمقدار بحيث احصل نتورك يعني من الشورت سيركت. باوع الشورت سيركت من كنت اتعلم يعني كنت اتكلم على الامبيدنسز، كان الشورت سيركت هنا والاوبن سيركت هنا. من اتكلم على الادمتنس المقلوب، يعني كانما هذا يمثل شورت وهذا شيء يمثل اوبن. فبمعنى انه انا اريد كانما اتحرك من الشورت سيركت بمقدار باتجاه الجنريتر بحيث احصل يعني الادمتنس الايماجينري بارت يكون 1.2. فإذا تحركت هنا من الشورت سيركت تتحرك إلى هنا، المفروض في هذا المكان أقرأ إنه هنا الجي تساوي لنا 1.2. مثل ليش قد العفو هاي نقطة، هاي هنا بيها الجي تساوي لي شنو؟ تساوي لنا 1.2. فهذا المقدار اللي تحركته من هنا لهذه النقطة شي يمثل لي ال L1. هذا احتمال. فعندي D1 و L1. الاحتمال الثاني إنه لا، أنا حددت هذه البي 4 وعند البي 4 قريت الادمتنس كانت 1 ناقص جي 1.2. فماينس جي 1.2 كأنما احتاج اضيف ادمتنس قيمتها شقد 1.2 بالموجب. اوكي، همينه فتحرك من هذا الشورت سيركت يعني اللي بيه الايماجينري بارت يساوي 0، اتحرك الى ان اوصل فد مكان اقرب الجي تساوي لنا 1.2. فالمسافة هذه اللي تحركتها من هنا إلى أن وصلت إلى هذا المكان هي شو تمثل لي؟ كأنما تمثل لي L2 أو L بالاحتمال الثاني لما اختاريت يعني النقطة B4 وأخلي فيها الماتشنج نتورك أو الماتشنج ستاب نتورك. فأي حل من دول الحلول مقبول، ما بي أي مشكلة، بس أخلي ببالي إنه الهدف الأساسي يعني أخلي الريال بارت يساوي لي 1، يعني بيرفكت ماتش. فأي واحد ما بي مشكلة. أغلب الأوقات من أسوي ماتشنج سيكشن أحاول قدر الإمكان إنه أخلي طول الستاب أصغر ما ممكن. على الرغم يعني نفس دول الحلول اللي حصلتهم ممكن لو كل واحد من عندهم ضفت له مثلا لامدا اوفر 2، يعني طولت مقدار لامدا اوفر 2 زيادة طول ترانسميشن لاين، فبالاخير همينه راح ينطيني نفس الحل ما بي اي مشكله. ولكن باغلب الاوقات انه نفضل شورتر لاين سكشن او شورتر لاين سوليوشن. والهدف الاساسي انه كل ما قصر طول الترانسميشن لاين كل ما قلت الخسائر. حتى لو كنت اتكلم على لوسز ترانسميشن لاين، فبالواقع لما يزيد طوله عن طول معين ممكن الخسائر ابدي احس بيها العفو. والحالة الأخرى إنه بالعادة الترانسميشن لاين يكون بها internal impedance internal capacitance and reactance.
فممكن يكون بيناتهم ريزونانس وتولد عندي ما يسمى كيو فاكتور، فالشورت سيركت لاين راح يكون من ناحية السمولر كيو أفضل مقارنة باللونجر ترانسميشن لاين أو لونجر ستاب ترانسميشن لاين.